أصابع الشوفان الصحية هالأصابع اللي كلنا منبرم عليهم برفوف الدايت والأكلات الصحية بالسوبر ماركت، وحتتفاجئوا قديش عن جد أوفر من اللي منجيبها جاهزة وكمان صحية أكتر. وصفة كتير سهلة ولذيذة، بتنفع للترويقة، بتنفع للسناك ولكل الأوقات. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. بالبداية بيلزملنا 3 أكواب شوفان، شوفان هون حبة كاملة مش المقصوص. منضيف عليهم نصف كوب جوز الهند بالإضافة لنصف كوب من اللوز قطعته بهيدا الشكل، وأكيد فيكن تستخدموا أي نوع مكسرات متوفر عندكن. وكل هالمكونات حيكون موجود وزنها بالجرام بصندوق الوصف. وهلأ منضيف 3/4 كوب من الكرانبري أو أي نوع من الفواكه المجففة متوفر عندكن. منضيف عليهم كمان ربع كوب من بذر اليقطين وربع كوب من بذر دوار الشمس. واخر شي بدنا نضيف ملعقتين كبار بذور الشيا. البذور اللي ضفناهم فيكن تستغنوا عنهم تحطوا محلهم شي تاني. حنضيف هلأ للتحلية نصف كوب من التمر المطحون، ما هنحلي بالسكر ولا بالمحليات الاصطناعية، كله هيك طبيعي. بالإضافة لتلت كوب من العسل، يعني 1/3 من الكوب. مندوب ملعقتين كبار من الزبدة ومنضيفهم بالإضافة لملعقة صغيرة من القرفة ورشة خفيفة من الملح. منخلط المكونات مع بعضها أول شي بالملعقة شوي، بعدين منضطر نشتغل بإيدينا حتى يمتزج التمر والعسل مع باقي المكونات. وآخر شي بس تمتزج المكونات مع بعضها منضيف عليهم ربع كوب من الحليب السائل، ومنخلط المكونات مع بعضها منيح. حلاوة أصابع الشوفان هول عملتها معتدلة كرمال اللي ما بيحب الحلاوة الزايدة ما يتضايق. كرمال هيك انتو فيكن تضيفوا عسل زيادة لحلاوة أكتر، حتى إذا ما عندكن مشكلة تضيفوا دهون أكتر فيكن تضيفوا السن زبدة أكتر عليها. بتصيروا على النظر بتضيفوا المكونات اللي بدكن إياها. لازم يكون هيك قوامها ماسك على بعضه كرمال تمسك معنا بالصينية وما يتفرفطوا الأصابع. منحط ورقة الزبدة على الصينية ونمسح بشوية زيت، وحتى كمان أنا شوية زيت تحت الورقة حتى تلتصق بسهولة. إذا ما متوفر عندكن ورق الزبدة فيكن أي صينية غير لاصقة تعملوا فيها البارز بيطلعوا معكن تمام. هلأ منوزع خليط أصابع الشوفان، منوزعه بالتساوي على كل الصينية. هلأ بدكن تضغطوا منيح حتى تتوزع بتساوي وحتى يكونوا ماسكين على بعضن كرمال يطلعوا عنا أصابع متماسكة. بعدين بنفوتن على فرن محمى درجة حرارة 180، بياخدوا من 15 دقيقة ل20 دقيقة حتى يتحمروا من على الأطراف. وهيك بعد ما طلعتهم من الفرن عطيتهم كمان تحميرة كتير خفيفة من فوق. نتركن حتى يبردوا، أبدا ما تشتغلوا فيهم هلأ لأنه دغري حيفرفطوا بإيديكن. تركون حتى يبردوا بيصيروا أسهل إن نشيلهم ونقطعهم. بتقطعوهم بالشكل اللي انتو بترغبوه على عدد القطع اللي انتو بتحبوه، فيكن تصغروا القطع فيكن تكبروا القطع حسب الرغبة. حتى على فكرة فيكن تفرزوهم كمان وتنزلوهم من الفريزر تحطوهم شوية على المقلاية دغري بيسخنوا وبيفكوا وبيصيروا جاهزين للتقديم. كتير عمليين وكتير سهلين، وحتكتشفوا قديش عن جد هن أوفر من الأصابع الجاهزة اللي منجيبها. هيديك كتير سعرها غالي، وكتير أوقات بس تقروا مكوناتها عن جد بتنصدموا إنه في كتير إشياء منها صحية ونحن عم نفكر إننا عم ناخد إشياء صحية. إن شاء الله يكون عجبكن هيدا الفيديو، بتمنى إنكم تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكم فيها، وإن شاء الله كتير حتعجبكن. صحتين وهنا.